Game over عرب، ذاك المجد راح. Game over عرب، ذاك المجد راح. حداد الأمة ماتت، نكسوا الأعلام. Game over عرب، ذاك المجد راح. حداد الأمة ماتت، نكسوا الأعلام. وبعد لحد يقول اسلامنا بخير، عليل وذاك هو الطرق العظام. اللي يحب يشوف دين البورما يروح ويسأل عنه هل هو عن الإسلام، وخلي عن جدمل سوريا هناك بحلب تحت الركام اسلامنا ينام. ترى الاسلام مو سجدة بتراويح، ايش قدم لهلق اللي صلى والصام؟ هواية اللي تصلي وقايم الليل، ملوك شيوخ عندنا وكومة حكام، بس انطيني واحد قام بالليل ويطرت الفجر دز جيشه للشام. غسلت ايدي بعد من الدشاديش لان طلعت مراجل بس بالاعلام. شنو اللي حصلت اني من التصاريح؟ السوالف ما تفك مني الظلام. بلاد العرب ضاعت والعرب صار امرها بين عجمي وبين حاكام. على ياه الشوارب ما ترف، ليش يرف الشارب من الحرة تنظام؟ واني بكل بلد عايف لنسوان الميت من على تصياح انقام. صيانيكم عليها تنام بعران، وجهال الجوع تبكي تدوخ وتنام. محمد وين عنكم؟ خل يجي يشوف القبل اصنام وقعوا وصاروا اصنام. وين اخلاقكم عن ذيك الاخلاق؟ عمر ما ينام كانوا جاي ايتام. علي ما عاف خيبر بيد اليهود حتى يوافقوا له يضخ نفط خام. ليغثني من العرب ماضيهم الراح، كبار القوم كانوا هسه خدام. تناسوا ما دروا لو منصب يدوم ما كان استلم لو للقبل دام. بس الله وحكمته وعيننا تشوف، وبين الناس ربي يداوي الايام. تركتونا نعم بس الله موجود، تذل اقوام بمره وترفع اقوام. بعد ما اريد منكم فزعه وياي، انكسر ظهري بعد شي يفيد الحزام. اثاريها الشوارب هاي لا شيء، قبل متعلقه كلها بشارب صدام. الله الله. وقبل متعلقه كلها بشارب صدام. الله.